السلام عليكم. اليوم je n'ai pas de sujet précis à discuter. Bon, je vais غادي نحاول نتكلم بالعربية حيت j'ai beaucoup de remarques. شي ناس قالوا لك عرب لينا، حيت اولا كنفهمو، وثانيا حتى دوك اصحاب الشرق العربي اللي هما راه ما كيقراوش العربيه، كيقراو الانجليزيه. Donc غادي نتكلم، je vais essayer. كاين بعض الكلمات اللي ما كنعرفش نقولهم بالعربيه، donc نقولهم بالفرنسويه. انا اليوم فرحان وناشط حيت تم البترول كينزل، فهمتي؟ كان فوق 52 ودابا راه هبط ل 50.62، وان شاء الله يزيد، ان شاء الله يتزادوا دوك le puits de pétrole horizontal في les États-Unis pour les gaz et le pétrole de هذا. بلا ما نشعر وليت كنتكلم، بلا ما نشعر بديت كنتكلم فرنسويه. Bon، قلت لكم ان شاء الله غادي يزيد ينقص هذا البترول باش حنا نيت مغاربه. صراحه راه ملي كنديرو ال plein ديال السيارة وبثمن بسيط، راه كي كلشي، اي مدينة كتبان لك، فهمتي؟ ما بقاتش عندك بعيد اي مدينه، واخا هي 500 يا 300 يا 400 يا شحال من كيلومتر، كتقول allez on y va، on y va. نمشي. انسان يدوز ال week-end ديالو ولا 3 ايام ولا 4 ايام الا كانت عطله ويجي بحالو. بالاخص الا الانسان كان عاوتاني جالس la retraite، ce qui n'est pas mon cas bien sûr. Même à 65 ans, je travaille toujours. Moi, je ne m'arrêterai jamais de travailler. Oh مصيبة هادي، انا قلت ما ندوش بالعربية وكنسى راسي كنستخدم هضر بالفرنساويه. Bon، قلت لكم انا نبقى ديما خدام، عمرني ما غادي نجلس، ما عنديش la retraite، وبقى ديما نخدم. المهم قال لك، كيقول لك النصراني، كيقول لك le travail c'est la santé. والمهم le travail، انا عندي le travail c'est la santé. Tant que je، نهار اللي ما كنجلسش كنمرض، نهار اللي ما كنخدمش كنمرض، فهمتي؟ انا مول التحركات. المهم هذا c'était pour commencer. وانسان خصو بعد دوبات، فهمتي؟ Il faut pas être constipé dans l'existence. خصنا نكونوا محلولين مطلوقين، فهمتي؟ Libre, libre d'esprit, avec une largesse. عاودت لك فرنساوية، merde. خص يكون العقل متفتح، فهمتي؟ و انسان مسامح ويقبلها كيف ما جات. À quoi ça sert؟ علاش غادي تبقى تنيرفا ولا تقلق؟ ولا الا بغات تطلع طلع، ولا بغات تهبط تهبط. المهم هادشي اللي بغيت نقول. الخوت، البارح تذكرت معكم على واحد تذكرت على واحد تحويل الدرهم الى عملة متعامل بها على جميع الدول، متعامل بها دوليا، فهمتي؟ و j'ai quelques remarques de certains Algériens اللي ما رضاوش. علاش؟ نقول لهم باللي حنا في المغرب في ميدان سياحي حنا بعد اولا اللي بغيتكم تفهموا انفتاح تحويل الدرهم ماشي يلا غادي يبدا، راه بدا شحال هادي، ولكن كان بدا تدريجيا، كان بدا بشوية بشوية تدريجيا. ولكن امتى؟ في هذا ان شاء الله في الصيف غادي يولي officiel، غادي يوليو دوك les transactions financières يداروا بالدرهم à l'échelle internationale. Mais actuellement في les achats d'internet، اي مغربي عنده الحق 10,000 درهم، c'est-à-dire 1000 اورو، يخسرها في انترنت. اي مغربي كيمشي لاي بنكه، يمشي هنا في المغرب والكاذب تنزل عليه النعله، اي مغربي يمشي اي بنكه يطلب une carte. ديال ال shopping، ديال les achats internet. دابا واش ولا؟ ما بقاش كارطه وحده ديال shopping ولا ديال les achats، ولات كارطه وحده فيها la dotation touristique وفيها en même temps زايدين فيها les 10,000 درهم. شحال la dotation touristique؟ La dotation touristique في المغرب عندنا 40,000 درهم، l'équivalent de 4000 اورو، حيت دابا تقريبا l'euro ولا كيعمل 10 دراهم عندنا حنايا، فهمتي؟ Donc عندك الحق تاخذ معاك 4000 euros plus 1000 euros، ça fait 5000 اورو. اي مغربي عنده الحق يخسر في العام 5000 اورو. قانوني، هادشي قانوني. دابا انا هاد الهضرة اللي كنقول لكم، انا كنعرف بلي شي وحدين غادي يجوا ينبحوا عندي وغادي يقولوا لي كذاب انت، لا هادشي ما كاين شي عندكم. حيتاش هما اش عندهم الحق؟ فاش عندهم الحق؟ في 15,000 دينار. الجزائريين عندهم الحق في 15,000 دينار، و 15,000 دينار راه ما كتساويش حتى 100 اورو، ما لحقاش شي 90 اورو. L'euro دابا ما عرفتش شحال كيسوى عندهم، كيسوى يمكن شي 170، ياك؟ L'euro كيسوى 170، donc 100 اورو، 100 اورو كتجيكم 100 اورو. Non, qu'est-ce que je raconte؟ Qu'est-ce que je raconte؟ اش كنعاود؟ و l'euro غا البارح كان 190. او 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 اش كنخربق؟ لا، l'euro 190، 1 euro البارح في السوق، واحد السوق كان معروف، جردة، واحد le jardin مع سميتوه معروف، marché noir je parle. في ال marché noir 1 euro كيتسوى 190 دينار، donc 100 اورو هي multiplié par 19 وغتعطيكم par 190، donc 19,000 دينار، 19,000 دينار. 19,000 دينار هي 100 اورو. واش فهمتوا؟ دابا شي وحدين كيقولوا لي ترجم لينا ب l'euro. دوك الناس اللي في فرنسا ما كيفهموش الدرهم، ما كيفهموش ولا الدينار. ودابا نتكلم معاهم. 100 19,000، 19,000 دينار كتساوي 100 اورو. الجزائري اللي ساكن في فرنسا يدخل لبلادو يجيب معاه 100 اورو في جيبو، كتضرب ليه في 19 في 190 غتولي 19,000 دينار. والجزائريين ما عندهمش الحق يخرجوا اكثر من 15,000 دينار. واش فهمتي؟ ها اللي بغيت نفهمكم، الجزائري ما عندوش الحق يخرج من بلادو اكثر من 15,000 دينار، و 100 اورو كتساوي 19,000. Donc 15,000، 15,000 دينار راه ما كتساوي يلاه 80 اورو. واش فهمتي؟ ها دابا غادي تبغوا الحجوج على الهضرة اللي كنقول. راكم غادي تطلبوا لي تقولوا لي هادشي غا كذوب، ما كاين شيء. بالاخ الجزائريين هما اللي غادي يكذبوني، انا عارف. انا exprès اليوم جبت لكم الحجوج écrit noir sur blanc، combien a droit à un Algérien et combien a droit à un Marocain. Les dotations touristiques pour les deux. Dotations touristiques, je parle. Et ce qui est des achats Internet, ça, en Algérie, ça n'existe pas. Vous voyez la différence ou pas؟ En Algérie, l'Algérien, il ne peut pas, n'importe quel Algérien qui se trouve en Algérie, il ne peut pas acheter un programme internet, un logiciel, n'importe quoi, une chemise, une paire de baskets, un pantalon, un objet internet d'un pays étranger, un Algérien ne peut pas l'acheter par carte bancaire. Vous comprenez؟ Au Maroc, oui, on peut acheter. On ne cesse de me répéter. Pas encore, merde. عاود غنتكلم فرنساويا كنسى. المهم برزطوني، صدعوني الجزائريين، كيقولوا لي لا هادشي راه ما كاينش. حنا عندنا. 10000 درهم، 10000 درهم هي تساوي 1000 أورو، وعندنا 40000 أورو، 40000 درهم كتساوي 4000 أورو، هي المجموع ديالها 5000 أورو. هاد 5000 أورو دابا أي بنكة في المغرب كتمشي عندهم كتقول لهم عطيني une carte internationale paiement فيها 5000، عندك الحق تحط فيها 5000، 5 د المليون، 50000 درهم، ندوي بالدرهم و l'euro simple، عندك الحق تحط فيها 50000 درهم ما يساوي 5000 أورو، وتخرج وتدخل برا وتشري ودير اللي عجبك. عندك 1000 أورو. 1000 أورو راه هنا في المغرب. أنا شخصيا j'ai acheté plein de Google، أنا خدام مع جوجل. راه وشحال من واحد فيكم راه شاف mes vidéos، كيقولوا لي ديك الكلمة en français، الإشهار، merde نسيت هاد الكلمة هادي، monétisé، voilà. أنا شحال من نوبة كنشد la vidéo ديالي كنتفحل في فيسبوك وكنخلص عليها وكتولي publicité. Il m'arrive de... Donc je paye Facebook avec ma carte. Et en plus de ça, moi je suis un très bon client chez Facebook. Je ne paye pas à l'achat. Je paye à la fin du mois. Le 30 ou le 31 de chaque mois عاد كيحيدوا ليا من الحساب ديالي. فهمتي؟ هادشي ملي كتخدم معاهم كيعرفك معقول وانت t'es un bon client sérieux, et voilà, y a pas de problème. هادشي باش نقول لكم. Bon, maintenant revenons للهضره le sérieux. الجزائريين ما عندهمش الحق حاليا يشريو par carte bancaire في الخارج، والجزائريين اللي هما اللي عندهم فلوس اكثر منا حنايا. حنا راه حنا مديونين، المغرب كتسال فيه فلوس المغرب، ياك نتوما كتقولوا هادشي. Vous êtes endetté, vous avez un déficit. L'Algérie n'est pas endettée. L'Algérie ما كتسال فيها فلوس، ما مديوناش. ولكن دابا في هاد الهضرة اللي قلت، اللي دازت دابا، الهضرة كلها اللي قال، شكون اللي حسن؟ واش المغربي او الجزائري؟ شكون اللي كيتمتع في الاسفار، في les voyages، في les achats في انترنت، في ال tourisme؟ ملي كيخرج، حنا ملي كنخرجوا من الديوانه ما كنخبيوش الفلوس ديالنا في السماطي، في الصبابط، في التقاشر، في ال coffre، في الطوموبيل، في هادي، ما كتهزهمش معاك، ما كنديوهمش معانا. حنا كنديو معانا juste une carte bancaire, ça suffit. اي بلاصة كتمشي tu peux retirer de l'argent que tu veux، فين ما مشيتي. تقطع، خرج من المغرب، مشيتي لاسبانيا، في اسبانيا، فرنسا، طاليان، سويسرا، اللي عجبك، la carte bancaire marocaine كتخشيها في ال guichet وكتخرج فلوس. ها الفرق اللي بيننا وبينكم. نتوما انا ماشي كنقول لكم كتخرجوا غير 15000 دينار، لا، كتخرجوا اكثر من 15000 دينار، ما توصلك حتى ما تعشيكش dans un l'hôtel، un très très bon hôtel، ما تبيتكش، فهمتي؟ ما تبيتكش. Moi je dépense personnellement، انا je dépense plus que votre dotation touristique dans une nuit d'hôtel, moi et ma famille. Que vous le croyez ou pas, je m'en moque. Personnellement, أنا شخصيا, je dépense plus que votre dotation touristique en une seule nuit. يلا. انا وولادي. هادشي اللي باش نقول لكم. دابا غادي نرجع للشيء اللي قلت لكم. دروك غادي نوريكم la carte ديال وفا التجاري. انا ما كاينش مع وفا التجاري، je suis dans une autre banque، mais وفا التجاري a fait une carte، دارت واحد la carte سميتها رحله، هاهي كارت رحله. وهي هاد la carte كتشارجيها، كدير فيها 50000 درهم، كدير فيها، ها انت شوف شوف، اسمع مزيان وقرا الهضرة اللي غنقول لك، فهمتي؟ Voilà. La carte رحلة est une carte puce prépayée internationale de retrait et de paiement uniquement à l'étranger. هنا كتعمرها هنا وكتمشي على برا، كيمكن لك تخرج بها، تخلص بها او تخرج بها، فهمتي؟ Alors ها قراو هاد capacité، هاد capacité، ها انت شوف هاد اللي الفوق كاع، capacité de retrait et de paiement. Vous pouvez payer et retirer à hauteur du solde de la carte. La dotation est de 40 000 dirhams. هذا هيا ماشي انا ما كنقولش، هذه راه البنكه هي اللي كتقول هادشي. 40، البنك كتعطيك 40 الف درهم، ولكن هاد 40 الف درهم هنا ما تذكروش على 10,000 درهم ديال les achats internet. هذه غير la carte ديال الرحله، la preuve هي سموها carte رحله، ماشي la carte اللي فيها كلشي جمع. انا اللي عندي une carte فيها كلشي، فيها la dotation et en même temps فيها الانترنت، 10,000 درهم ديال الانترنت، فهمتوا؟ دابا هذا مثال بسيط، OK، voilà. وغادي ان شاء الله نرجع لكم نعطيكم شي واحد اخر عاوتاني تشوفوه. ها واحد، ها une autre page. Bonjour, je m'adresse aux étudiants marocains au Canada. J'ai une question par rapport à un étudiant qui souhaite repartir au Canada pour poursuivre ses études. Il a demandé la dotation touristique ici au Maroc qui est de 40 000 dirhams. Voilà une autre page où c'est marqué 40 000 dirhams. Je vais encore نجيب لكم دابا، حيت انا هذوك اللي ما تاقوش البارح ملي كنت كنقول لهم حنا عندنا الحق في 40 000 درهم، جاتهم غريبه. علاش هما في الجزائر بلاد غنيه، بلاد عندها النفط، بلاد عندها الغاز، بلاد عندها 100 مليار، اكثر من 100 مليار ديال ال devises محطوطه في الخارج، والشعب ديالهم مع الله عنده الحق في 15,000 دينار. 15,000 دينار ما هي حتى 100 اورو. 100 اورو فين غتديك اولدي 100 اورو، فهمتني؟ والمغاربه عندهم الحق 40,000 plus 10,000 للشخص، attention للشخص ماشي للعائله، للشخص par personne. الا انت مرتك عندها la carte حتى هي عندها هاد le montant، ولادك حتى هما عندهم le montant، واش فهمتي؟ اما ولادك يكونوا majeurs bien sûr، الا كانوا mineurs عندهم moitié، la moitié. هادشي خصنا نعرفو، OK. غنرجعو نمشيو لحاجه اخرى عاوتاني. هنا دابا عطيتكم واحد la page ديال un organisme public، زعما حكومي، هذا حكومي، ها فهمتي؟ Alors voilà، هنا كيتذكروا ال Maroc dotation en devises, ce qui change à partir du 1er janvier. قراو لي هنا هنا 40 فوق كاع 40 000 dirhams de dotation touristique par an et 10 000 dirhams pour les achats sur Internet pour les particuliers. Les particuliers, شكون هما les particuliers؟ هو أنا وهذا وهذا وانت وانت وانت، فهمتي؟ هادو هما les particuliers، ماشي شركات، ماشي des personnes morales ولا، c'est des personnes physiques, des particuliers. J'espère que j'ai été assez clair cette fois-ci, ok؟ دروك نرجعو للجزائريين. عندنا دابا انت c'est un site américain اللي كيقول هادشي، ماشي c'est pas un site marocain peut-être. المهم HuffPost راه كتعرفوه. Allocation touristique, les Algériens restent les mal dotés au Maghreb. الجزائريين هما تحت، التوانسه والمغاربه اللي ما غانيينش ils font beaucoup mieux. Voilà, ça c'est un article. Alors je vais essayer de trouver là, je vais essayer de vous trouver. وواحد الوزير ديالكم ولا je ne sais pas quelle est cette personne, expert financier et ancien délégué général de l'association des banques établissements et établissements financiers، كان طلب، كان دار واحد الطلب باش هذيك 15,000 euros تطلع شويه، تولي 1000 دولار ولا 700 750 اورو في العام، ولكن ذاك الطلب ديالو ترفض. والان هذا c'est un vieux article، هذا il date، هذا l'article il date، attendez voir, parce que c'est rare de trouver des articles qui intéressent l'Algérie. هذا c'est un article qui date de 2014. En 2014, alors en 2014, 15,000 15,000 euros هي اللي 15,000 دينار، ياك ما كذبتش، قلت لكم 15,000 دينار، هيا 15,000 دينار في 2014 كانت كتساوي 114 اورو، ودابا هاد 15,000 دينار ما كتساوي حتى 100 اورو. En 3 ans, voyez la dévaluation du dinar حتى لين لحقت la moitié ديالو نقصات. و في 2014 15,000 دينار كانت كتساوي 140 اورو، دابا دروك ما كتساوي 15,000 دينار ما كتساوي حتى 100 اورو، فهمتي؟ حيت 100 اورو كتساوي 100 190 دينار، 100 اورو كتساوي 19,000، فهمتي؟ هذا باش تعرفوا ملي ما كنكذبش. هذيك شتي هذيك 15,000 اورو راه ما كيسمحوش فيها الجزائريين، رغم ذلك يمشيو يجمعوا يهزوها، فهمتي؟ ها انت قراو: Depuis ces derniers jours, des agences bancaires ont enregistré un afflux important de voyageurs demandeurs de l'allocation touristique, fixée à l'équivalent de 15,000 dinars. هادشي اللي انا هو اللي كيهمني انايا، خصني نقرا ديك 15,000 دينار ديالكم تسمعوها، راه 15,000 دينار عندكم نتوما، ما عندكمش كثر قانونيا. ما كندويش، ما نتذكرش، انا عارف كلكم كتهربوا الفلوس في تقاشركم، في حوايجكم، في سماطيكم، في السليبات، في خاضكم، في صدركم، في الطوموبيله ديالكم. انا عارف هادشي، ماشي ما عارفش، فهمتي؟ كاين هادشي عندكم، فهمتي؟ ولهذا حنا لا، حنا عندنا ما الحمد لله ما كنخرجوش معنا الفلوس، كنخرجو juste واحد الكارطه، une carte bancaire فيها كلشي، هذاك هو البسطام ديالنا، فهمتي؟ هذاك هو الفرق اللي بغيتكم تعرفوا. هذا واحد page الاخرى اللي غندوز لكم اخويا، نكتب عليكم هاد les sites algériens، هاد المواقع الانترنت ديال الجزائر، بقوة الجوع، مضروبين على الفلوس، حيت واحد الوقت دوك le clan d'Oudja، دوك la mafia ديال الجزائر كانوا هما اللي كيمولوهم. جميع les sites internet كانوا يتمولوا من عند وزارة الإعلام. اش كانوا كيف كان كيكون هذاك التمويل، هذاك les subventions sous forme de publicité، كانوا كيعطيوهم des subventions sous forme de publicité, aussi bien aux journaux algériens, presse écrite que presse audiovisuelle، فهمتي؟ كانوا كيعطيوهم des subventions à condition يكونوا من جانبهم، c'est-à-dire قذفوا عايروا المغرب. كنتو كتشوفوا واحد الوقت علاش الجزائريين طلعوا روفيكس، علاش الجزائريين طلعوا anti-marocains؟ حيت depuis des années، ماشي depuis plus de من ايام قضيه الصحراء لهنا، راه هذيك اكثر من 40 عام، وهو جميع وسائل الاعلام قبل كانت الراديو والتلفازه والجورنال، دابا ولا الجورنال ولا الانترنت ولا هاد ال satellite ولا المهم ولا les moyens de communication داروا وتحسنوا، فهمتي؟ Alors الجزائري هذاك السلطات، دوك ال pouvoir، la mafia اللي كاينه اللي كتحكم في البلاد، خدمتها كانت كتمول هذا. كنتي كتشوف. ما كانش شي جريده، شي site internet ما كيعيرش المغرب. ما كلهم جاو ولاو كيعرفوا حقوق الانسان، ولاو كيعرفوا حقوق الشعب الصحراوي، ولا كيعرفوا الجمهورية العربية الصحراوية الديمقراطية الخراويه، ولاو كلشي، فهمتي؟ هذا الشيء اللي بغيت نفهمكم، هذا الشيء اللي بغيت نفهمكم. وماشي غير هذوك la presse écrite، حتى من les associations، حتى من la société civile. ما كايناش في الجزائر. لا، بدات كتكون دابا. نقول لكم علاش بدات كتكون دابا. نولي نقول لكم علاش les syndicats ولاو كيتحركوا هاد الايامات. دابا نقول لكم علاش. هادشي كلشي وهو الفلوس هي اللي كتحكم. الماده نقصات. le pouvoir d'Alger، هذاك la mafia اللي كاينه اللي كتحكم في الشعب الجزائري، نقص عليها المدخول المالي اللي كانت كتسد به الفوام ديال الصحافه، الفوام ديال الاذاعات، الفوام ديال النقابات، الفوام ديال les associations. اي واحد حل فمو كانوا كيسدوا ليه فمو بالفلوس، بالدراهم، حيت الدراهم كانت موجوده. واحد الوقت الجزائر كان عندها فائض مالي ديال نتاع 220 مليار. لحقات لواحد الوقت، لحق عندها 220 محطوطه. خلينا من داك le fonds de régulation اللي عندها، اللي كانت كتخدم به وكتخلص به الخدامة وكتسير به البلاد، داك ما نذكروش عليه، حتى هو كان خانز فلوس، فهمتي؟ ولهذا دابا ملي هذاك الشيء نقص، الفلوس ما بقاتش كتدخل، البترول يلاه كيكافي دابا هو حتى من les importations ما كاين، غا وقف، منعوا كلشي كاع، l'importation ما تدخلش. انا عقلوا على الهضرة اللي كنقول لكم. اولا هذا العام en 2015 الجزائر دخلت 570 000 voitures en 2015. En 2016 دخلت قل من 200 000 voitures، 100 je crois 170 000. Et en 2017 قالوا لهم، قالوا les concessionnaires: vous avez droit à 25. Avant c'était entre 27 et 30 000, maintenant ça y est, c'est fixé, 20, 25 000 voitures هي اللي غتدخل، c'est pas plus. عندهم l'équivalent de 500 millions de dollars، وسيديروا بها، ديروا بها اللي عجبكم. ها هي 500 مليون ديال الدولار، شروا بها الطوموبيلات ولا شروا بها الكرارس ولا شروا بها l'avant-train ولا شروا بها les trottinettes، دبروا راسكم. كاينه 500 مليون، فهمتي؟ وقبل كانت كتخسر 5 المليار ديال الطوموبيل اللي كانت باش كتجيب الطوموبيلات، فهمتي؟ هادشي اللي كنقول لكم. دابا ولات حاله التقشف. هذاك الشيء اللي حنا المغاربة دزنا عليه في début 80، ملي كانوا عندنا les licences d'importation، la licence A، la licence B ou la licence C. La licence A, produit libre d'importation. La licence B, produit soumis à une licence d'importation. Et il y avait la licence C, c'était les produits prohibés à l'importation. ومن بعد جا le Fonds monétaire international وقف معنا، nous, le Maroc, le Chili et un troisième pays dont je ne me souviens plus qui c'était, et s'est occupé de nous. Nous n'avions plus, nous, à l'époque, on n'avait plus de ministre. Si, on avait un ministre, mais c'était juste pour la forme, un ministre des Finances. Pour nous, c'était le FMI à l'époque. C'est lui qui gérait. الحمد لله, on en est sorti. قال لنا خلينا نسيروا، راه غادي ما وقفتوا جيفتوا، راه هاكو كاين الفلوس موجودين. والحمد لله، ça très très bien, très très bien. Il y a eu quelques problèmes, si vous vous souvenez, à l'époque, il y a eu les manifestations du pain, il y a eu. مهم, il fallait passer par là. Si. Il fallait pour pouvoir libéraliser notre économie. ما تبقاش centralisée. الدولة ماشي خدمتها تنوض تبيع وتشري وتقابل البيع والشراء، تقابل الدولة لا، تقابل حاجة أخرى، تخلي الشعب، تخلي الناس، تخلي الشركات، تخلي أي واحد، أي راس مالي عنده فلوس هو اللي يبيع ويشري ويدخل ويخرج ويبيع، فهمتي؟ كنتي قادر سيدي تصاوب هذيك الحاجة هنا في بلادك، رخص من برا صوبها، وغادي انت غادي تقتل ديك، ماشي غادي حنا ما نوقفوش الديوانه، كيف ما نزيدوش les frais de douane، ما نديروش les taxes، ما نديرو والو. الجزائر elle fait tout à fait le contraire de ce que nous avons fait et elle fait tout à fait le contraire، كدير عكس ما كيقولوا لها، كتقول لها البنك الدولي، فهمتي؟ عكس ما كتقول لها البنك الدولي هي كدير. دابا راه وقفات جميع les importations. وانا باش ما ننساش خصني نقولها دابا نيت، حيت قبيلة كنت غنقولها ونسيت، وهو خايف ان في هاد رمضان الجاي غتقربل، غادي تنوض، حيت ملي الجزائري شكون اللي غادي يخرجوا للزنقه؟ شتي الجزائري راه ils s'en foutent يكون تحت الصباط، ils s'en foutent هذوك بوتفليقه وربعتو يبولوا عليه من الفوق، ils s'en foutent، mais ما خصكش تقيسو في كرشو. نهار اللي غادي تقيسو في كرشو غادي ينوض. Et c'est là que moi je vais intervenir. Pourquoi j'interviens moi؟ باش نقيسكم في كرشكم. علاش انا كندوز لكم؟ لا bon ben non، je vais bon، هذا دابا عرفتوا قضيه ال devise، قضية باللي راه حنا الحمد لله راه احسن منكم في ناحية الخروج وفي خسران الفلوس، voilà لا باي طارات خسران الفلوس، حنا احسن منكم. كاينه واحد la page من بعد نوريها لكم ديال واحد الجزائري، غنمشي نقلب عليها دابا ونشوف. وشوفوا هاد la page وشوفوا التفكير ديال الجزائري، وماشي جزائري، وزير جزائري، comment il voit l'économie et comment كيف كيشوف الاقتصاد البلاد واقتصاد عامة، واشنو كيسواو عنده الجزائريين. هذا وين قال هذا الوزير؟ قال l'ouverture du bureau de change prématurée، زعما سباقه. هذا ما بقاو، ما قالك ما بقاوش، ما غايديروش دوك المكاتب الصرف، هادشي راه قبل من وقته، حيت الجزائر ما عندهاش فلوس، محتاجه الفلوس، فهمتي؟ او هذيك ال 15000، 15000 دينار اللي كيعطوا لكم ما غتزادش، غتبقى هي هي. L'allocation touristique ne sera pas revalorisée، غتبقى ديما، فهمتي؟ حيت الدولة محتاجه الفلوس، ما عندهاش فلوس، واخا عندها 100 مليار محطوط. حنا المغاربة مديونين، كتسال فيهم، حنا عندنا nous avons la dette et pourtant هاد الهضرة ما كايناش. وانتوما عندكم 100 مليار، هذيك 100 مليار علاش خلاوها؟ علاش ما بغاوش ياكلوا منها؟ خايفين تقادا دغيا. يا واخا، ودابا ها انتم شوفوا هذاك الجزائري اش قال على الناس ديال البلاد، فهمتي؟ غنقرا لكم. Il n'est pas question d'alimenter les économies étrangères des pays destinataires des touristes algériens. زعما نتوما الجزائريين ما خصكمش تمشوا للدول الاجنبية وتعلفوهم، تعطوهم الفلوس ديالكم اللي غتدو من الجزائر تدوهم ليهم هما. واش كاين شي واحد كيسافر ما يديش معاه فلوس؟ علاش المغاربة ملي كيخرجوا كيمشوا لاسبانيا وكيمشوا لفرنسا، باش كيمشيو بالفلوس devise la carte ديالهم، وهادوك الى تعشى وتغدى وفطر ونعس وكل شيء خصو يخلص. ايوا انتم اش قال لكم هذا السيد؟ قال لكم اسيدي لا، il n'est pas question d'alimenter les économies، زعما انتم الجزائريين غتعلفوا الاقتصاد الدول الاخرين، فهمتي؟ Alors que l'économie nationale a plus besoin de ces devises، a-t-il soutenu. زعما الاقتصاد الوطني هو اللي محتاج بهاد الفلوس ديالكم اللي انتم غتخرجوا بهم. معناتها اش معناتها؟ وما كاين لاش تخرجوا لبرا، ما كاين لاش تمشوا ديروا ال tourisme، تبقاو غير في بلادكم، فهمتي؟ هادشي اللي بغى يقول لكم هاد السيد، هاد الوزير هذا. وشو هاد التفكير باش تعرفوا. الفرق ما بين الناس اللي كيسيروا البلاد اللي هي في الجزائر والناس اللي كيسيروا البلاد هنا في المغرب. نتوما باقين ديك الفكرة ديال ايامات ال communisme، ايامات بريجنيف، قبل من la chute du mur de Berlin، قبل ما يطيح جدار برلين، داك التفكير ديال هونكر، ديال تيتو، ديال عرفتو دوك الايامات اللي كانوا دوك. والمهم، pour vous dire، والله إلا parfois quand je vous entends commenter chez moi، je me dis، كنقول هادو c'est pas des humains qui parlent، c'est des robots. داكشي اللي باقي بكري في مخ، زعما انسان راه il évolue، كيزيد، حيت tous les 10 ans، tous les 15 ans، كل 15 عام، 20 عام، العالم كيتغير، كيصوت ريح جديد. بحال les années 60 c'était le mouvement hippie، بحال dans les années 80 c'était le mouvement، je sais pas، enfin moi j'appelle c'est du préfabriqué، donc le disco تخربيق. Ça c'est dans le domaine culturel hein، je parle من ناحية الموسيقى والثقافة وداك الشيء. et puis من بعد هذاك ça fait changer le monde. هذاك الشيء، هاد الرياح اللي كتجي كتغير العالم، وحتى التفكير الانسان خصو يتبع هاد التغيير، ما يبقاش جامد، ما تبقاش ديما. واش اشتراكيين اللي كانوا بكري واش باقيين ديما اشتراكيين؟ تحولوا للرسماليه، وحتى الشعوب ديالهم ولاو رسماليين كلهم، ولاو تلاحوا، داروا ال commerce، داروا البيع والشراء، داروا، فهمتي، هاد بالاخص التفكير العقلي، الافكار، حيت ما يمكنش يكون شي تغيير مادي الا ما كانش تفكير عقلي. On peut pas. Il faut d'abord évoluer intellectuellement pour évoluer économiquement ou physiquement ou un truc comme ça. فهمتي؟ Là, je suis obligé parfois d'utiliser le français pour bien m'exprimer. المهم، هادشي اللي بغيت نقول لكم. دابا نرجع لواحد الموضوع مهم. دروك غادي نتذكر معكم على واحد الموضوع اللي ما عندوش علاقة مع هاد la page اللي كتشوفوا دابا، bien sûr. انا juste c'était pour changer la page que j'ai mis celle-là، c'est une page qui date d'hier hein. c'est هادشي راه كاين في واحد الموقع جزائري، site internet ديال الجزائر، وكيقول لها انتم les projections inquiétantes du FMI pour l'Algérie. زعما هذاك الشيء اللي كيستنى، داك الشيء الواعر اللي كيستنى الجزائر مستقبلا، فهمتي. المهم، انا اللي بغيت نوضح توضيح، غندير واحد التوضيح وبركة من دوك الملاحظات الفاشلة ديالكم نتاعكم. علاش انا واش اش دخلني في الجزائر، اش دخلني، علاش كندير، علاش كتبين هاد الشيء؟ وهذيك الهضرة ديال احنا راه خوت، راه كاين المغاربة اللي مزوجين بالجزائريين والجزائريين اللي مزوجين بالمغاربه، وحنا زعما خوت ودين واحد ولغة وحده و هادشي. هذاك الهضرة كلوها كلوها، 40 عام هادي وحنا كنسمعوا فيها، اكثر من 40 عام. اش درتو؟ غيرتوا الوضع؟ قلتوا للصحافة ديالكم زكاو بركة ما تاديو المغرب؟ نتوما بنفوسكم شحال من واحد فيكم اليوم راه كنتذاكر مع الجزائر ماشي مع الحكام، حيت هما اللي كي ماشي الحكام عمر ما حاشاوها ليا، انا ديما كنعاير في بوهم، ديما كنسبهم، ديما كنكريتيكيهم، غا هما ما كنتكلمش معاكم نتوما، عمر ما حاشيتو ليكم ولا تكلمت معاكم. ديما كنت je m'adresse، ملي كنتكلم مع الحكام الجزائريين، وشكون اللي كيجاوبني؟ كيجاوبني الشعب الجزائري هو اللي كيجاوبني. واليوم انا غادي نجاوبكم حتى نتوما علاش كندير هادشي. ما كنديروش ليكم نتوما، كنبين دوك التصاور، دوك الخضار والفواكه واللحوم والسمك، وان شاء الله الخير باقي عاد جاي. غادي نبين باقي ملي يبقى عندي شوية الوقت وداكشي غادي نبين عادو، فهمتي؟ علاش؟ باش حتى هما يشوفوا الحكام ديالكم، mais en même temps تا نتوما غتشوفوا هذاك الشيء اللي كتقولوا. هاد المغرب اللي نتوما كتحقروه، هاد المغرب اللي نتوما كتقولوا، شحال من واحد كيقول لي وسير شوف دوك les femmes mules اللي في مليليا وداكشي. الخدمة راه ماشي حرام، حنا ماشي دولة غنية، حنا دولة فقيرة، ولكن الحمد ربي ونشكروه كناكلو حسن منكم، كناكلو احسن منكم، كناكلو احسن خضار، احسن فواكه وطريه. حنا ما راه ما كناكلوش اللحم ديال البرازيل، ما عندناش في المغرب، ما عندناش في المغرب اللحم congelé، حنا ما كنعرفوش شنو هو اللحم congelé، عمر ما دخل المغرب اللحم congelé، ما كاينش اللحم congelé عندنا في المغرب، فهمتيو؟ هادي عرفوها، ديروها في راسكم. حنا كناكلوا اللحم اللي مذبوح على الطريقة الاسلامية بسم الله، ما كنجيبوش اللحم عند النصارى. ها اللي خصكم تعرفوا. وكناكلوا داكشي خضر ما فريشك frais، فهمتي؟ ولكن حنا راه كنخدموا، حنا خدامه. كتقول لي المغاربة اللي كيجيو للجزائر، فهمتكم ديك النهار في الجامع، داك الفيديو اللي درت في الجامع قلت لكم علاش مشاو للجزائر المغاربة، علاش كيمشيو للجزائر. راه بعد الجزائريين كيجيو هنا للمغرب كيديوهم، حيت اللي غيخدم الرخام، اللي غيخدم جليج، اللي غيخدم تدلاكت، اللي غادي يخدم الصناعة التقليدية والعود وداكشي ما عندكمش ولا ما قادينش عليه، كتحاولوا تجيبوا المغاربة. المغاربة ما كيحرقوش كما عندهم، عارفينكم نتوما اكثر منا، عارفين نتوما عندكم الشموره، اش غيحرقوا عندكم؟ راه كتجيبوهم تما. وزيد بزيادة كاع حتى كاع اللي حرق، اللي كيحرق تما عارف راسو غيدبر، كاين فين يخدم حيت عنده في يدو، فهمتي؟ نتوما حتى من الخدمة ما كتقدوش عليها. الحكام ديالكم عرفوكم فنيانين، داكشي علاش مشاو جابوا الشينوا. لو كنتو تعرفوا شنو هو العرق وتماره ما يمشيوش الحكام ديالكم. لو كان ماشي غير هذاك الشيء، ماشي ما يمشيوش يجيبوا، راه نتوما كنتو تدوروا فيه. نتوما لو كان عندكم النفس تدوروا في الحكام ديالكم وتقولوا لهم علاش جبتوا الشينوا وخليتونا حنا بلا خدمة، فهمتي؟ كنقول له en même temps j'en profite، استغل الفرصة. واحد شي وحدين قالوا لي راكم نتوما جبتوا الشينوا في le nord du Maroc، غديروا une ville، ديروا مدينة ديال 300,000 habitants. نقول لهم اس حنا ما هذيك la ville راه جاو les cadres، غادي يجيو les cadres، les cadres الشينوا، ماشي اليد العاملة الشينويه، la main d'œuvre، la main d'œuvre اليد العاملة غتكون مغربية. Les accords خصكم تقراو les accords، ماشي غتنتجو غا من راسكم. اليد العاملة غتكون مغربية، و les cadres غتكون مدينة. شنو مدينة ديال 300,000 habitants دقه واحدة غتبنى كلها، ولكن غيكون فيها les zones résidentielles ديال السكنة، و les zones économiques ديال الشركات، ومعاها ال port ديالها، معاها كل شيء، فهمتي؟ ومن تما ان شاء الله وغادي يكونوا الشركات، اي شركة غتكون تجي تما، لا الصينية ولا مغربية ولا سميتو، ومن تما تصدير l'Europe وتصدير الدول الافريقية. حيتاش علاش هاد الصين غير جاتو وجات دارت، علاش ما دارتش عندكم داكشي؟ ياك مصاحبه معاكم نتوما قبل منا حنايا الصين، علاش ما دارش داكشي معاكم ودارتو معانا حنايا؟ حيت عرفات l'intérêt ديالها كاين مع المغرب، حيت عرفوا بلي المغرب mise il a misé، قمر وربح دوك les investissements ديالو في l'Afrique. راهما كيدخلوا بالمنفعه. دابا انا من بعد نذكر لكم ال gazoduc ديال المغرب والنيجيريا اللي غادي يكون هو، واخا نتوما كتقولوا هذاك الشيء خيالي، عمر ما غيوقع، ما عمر ما غيكون. والنيجيريا راه كانت غادي دير مع الجزائر gazoduc 15 عام، هادي 15 عام اللي كانت غدير وباقي ما دار 15 عام. حنا ما غاديش نديرو 15 عام، غنديرو عام عامين كاع maximum. راه اليوم شتي اليوم المغرب كيطلب الدول العربية تساهم في هذا المشروع ديال ال gazoduc، من غير هذوك les deux sociétés financières اللي غادي يقبلوه، l'une marocaine، l'une وحده مغربية وحده نيجيريه. كاين دابا مساهمات الدول العربية والدول الرسماليه كلها، حيت نقول واحد gazoduc اللي غيطلب تقريبا واحد 8 المليار ديال الدولارات، فهمتي؟ ويمكن كاع الا ما خفت انا نكذب، الا ما خفت نكذب، هذاك ال gazoduc كله غيتعاود، ما غاديش يلاقيوه مع اللي مبدي، غادي يمشي كود لنيجيريا، حيت خصو تكون la capacité ديالو اكثر من هذاك اللي كاين دابا. هذاك القادوس كيسميوه، voilà، القادوس اللي كاين دايز على نيجيريا ودايز على الكاميرون ودايز على دوك الدول les six pays اللي كاين تما، la capacité ديالو يلا 5 millions de je sais pas quoi de mètres cubes، فهمتي؟ Alors c'est pas assez, c'est pas suffisant، فهمتي؟ Il faut un très grand قادوس gazoduc، فهمتي؟ Alors voilà, ça laissons ça de côté. Et là هاد gazoduc راه هو اللي غيجيب التمام الجزائر، حيت ما تنساوش داك ال gazoduc ديالكم، ال contrat qui nous lie اللي مسيني المغرب ومع الجزائر ومع الاسبانيول، ال contrat اللي درنا على ال gazoduc ديالكم اللي دايز في وسط بلادنا في 21 يسالي en 2021 يموت. وان شاء الله حنا المغاربة en 2021 غيكون عندنا ال gazoduc اللي جاي من نيجيريا، وغنقول لكم هذاك ال gazoduc ديالكم ما بقيناش بغينا كاع يدوز من عندنا حنايا، وسير قلبوا مع اللي من تبيعوا الغاز ديالكم، سيروا دوزوا على جهة الطاليان، سيديروا ال gazoduc الاخر اللي دايز. كاين عندكم gazoduc اخر في طريق على الطريق اسبانيا، parce que je sais que vous avez deux gazoducs qui vont vers l'Espagne, l'un marin et l'un qui traverse le Maroc. Mais en tout cas, celui qui traverse le Maroc en 2021, je ne pense pas, moi, que parce que هذيك les 8% اللي كنشدو من عندكم ما عندنا ما نقجدروا بها 8% ديال que et qu'on حنا ما بقيناش كاع كناخذوها عليكم غاز، ولينا كناخذوها فلوس، حيت ما فيكم خير. علاش نعاونوكم الغاز ديالكم؟ اللهم ناخذوا فلوسكم احسن. كون كنا قلنا فيكم الخير حنا كاع ما نمشيو نتقداو الغاز من الامارات، من روسيا، من بلدان اخرين، نشرو غا حداكم، راكم غا حدانا. ولكن ما فيكم ثقه، غدا نشروه عليكم كل شيء، نشروه عليكم hop تسدوا علينا، غتوليو تهددونا. اللهم autant mieux être indépendant. Voilà. المهم انا نرجع للموضوع ديالي pour ne pas m'égarer. علاش كندير انا هادشي؟ هذيك الهضرة ديالكم ديال اش دخلك في هادشي وعلاش كدير هادشي وعلاش حنا خوت وهادو، داك الهضرة الخاويه، فهمتي؟ كندير هادشي باش على الله وعسى تفكروا وتقولوا وانت المغرب حنا اللي كان المغرب ها المروك اللي حنا كنحقروا، كنقولوا راه عندهم les femmes mules، عندهم الحراقه، عندهم اللي كيجيو الحراقه، عندهم المهم عندهم ال tourisme sexuel، عندهم. الله يعطيكم الدل، بحال انتم ما عندكم شيء، ما عندكمش tourisme، ولكن sexuel عندكم. tourisme ما عندكمش، ما عطاهش لكم الله. علاش ما عطاكمش الله؟ حيت على فعايلكم، على معاملتكم، على تربيتكم. داكشي علاش الناس ما كيجوش عندكم، ماشي على حيت ما عندكمش les hôtels، ما عندكمش les sites touristiques. Non, l'Algérie, c'est un très très beau pays naturel ديال ربي، ماشي ديال العبد، ماشي نتوما اللي رجعتوه زوين، ولكن العبد اللي فيها هو اللي ما صالحش. راه اليوم انا معاكم، اليوم انا نعطيكم انايا، حيت كنسمع هضره كان y a peut-être des personnes qui sont pas visées، hein. المهم كندوي مع دوك الناس اللي كيجيو كيشبعوا فيا سبان وكيشبعوا فيا معيار. علاش كدير هادشي؟ يا ال sioniste، يا اليهودي، يا ما خليتو ما قلتو يهودي. سير الله يحرق لكم الرامطه، تعايروا يهودي، قولوا sioniste، ما تقولوش يهودي. حنا راك عندنا المغاربة يهود، خوتنا مغاربه. يهودي راه حرام عليك تقول تعاير اليهودي. عاير sioniste، ما عايرش اليهودي. عاير، وعلاش ما تقولش النصاري، ما تقولش المسيحي؟ عايروا بالمسيحي، قول ليه تا هو sale chrétien. كتعرفوا تقولوا غا sale juif. Être juif، c'est une religion. Être musulman، c'est une religion. Être chrétien، c'est une religion aussi. Par contre، le sionisme، c'est autre chose. L'intégrisme، c'est autre chose. Vous ne savez même pas ce que vous prononcez de votre bouche. Vous ne savez même. عرفتي اش نقول لك؟ انتوما اللي الدل جبتوها على العرب بالافكار ديالكم. انا راه ما كنت انا، écoutez، راه عاشرتكم، عشت معاكم وشفت. Moi، j'étais en RDA. Vous vous rappelez de la RDA، la République démocratique allemande، يامات ملي كان فيها هونوكر. انا كنت تما، كنت مشي المانيا ديمقراطية وشفت الجزائريين تما اش دايرين. واش عباد الله، كاين الفيلاجات اللي ما بقاوش كيحملوا العرب الجزائريين، ما بقاوش كيحملوهم على فعايلهم. غير كيضرب جوج كيسان كيولي يهرس لك، يشتت لك، يشير بالكراسه وبالطوابل. ولقاو دوك الالمانيين ظريفين وعرفتي sympa وداك الشيء وحلوين. وما حد depuis la guerre 45، ils n'ont pas vu d'arabe، ils n'ont jamais vu d'arabe، ils n'ont jamais vu de pas d'arabe، de personnes avec un teint brun، اللي واحد اللي عنده مصمح، ماشي بيدين بحالهم هما، وكيبغوا يتعرفوا عليك. وحنا هذوك واش كاين؟ ولكن شكون اللي داو تما؟ داو هذوك الجوه، هذوك صحاب الجبل. صحاب الجبل هما اللي داو تما يخدموا manœuvriers، الخدمة اللي حيت à l'époque، l'Allemagne de l'Est، elle était sous-peuplée، elle était sous-peuplée. كانوا بزاف الالمانيين الشرقيين كيهربوا لالمانيا الغربيه. Alors ils voulaient combler la population. جابوا les Tchèques، جابوا les Yougoslaves، جابوا les Polonais، جابوا دوك الناس ديال الدول الاشتراكيه، ومنهم الجزائر. صافي، انا تلاقيت معاهم تما، تلاقيت معاهم تما، شفتهم. J'étais pas pour، je vais pas vous dire pourquoi j'étais là-bas، pour autre chose qui n'a rien à voir avec le travail. المهم، والله لا انا كنت في واحد le village. Vous ne pouvez pas imaginer, je mangeais gratuitement, je pouvais dormir gratuitement où je voulais. Et quand je disais que moi je suis musulman، on me préparait, parce que moi ils mangent trop de porc، فهمتي؟ كانوا كيوجدوا لي الماكلة ديالي خاصه، ما فيهاش الحلو، كيطيبوا لي spécialement ليا وكلشي. وذوك الناس الله يعمرها دار. J'étais dans un autre. هذاك علاش؟ حيت داك ال village اللي كنت فيه انايا ما كانوش جزائريين. واحد النهار زغبني الله، مشيت لواحد village اخر plus loin d'une soixantaine de kilomètres. تلاقيت تما مع شي وحدين، عرفتي الشوفه ديال دوك les Allemands، les Allemands فيا. J'ai vu vraiment le vrai، ce qu'était le racisme، je l'ai vu. C'est pas le racisme، quand tu fais chier les autres، c'est normal qu'ils deviennent racistes. داين دوك البهايم، دوك الحمير ديال الجبل ديال الجزائر، داينهم تما يتمروا تما، وغا كيضرب كاس جوج كيولي يهربط، كيولي تبان ليه شي بنت يتكرفص عليها. المهم الله يستر ويحفظ، اش نقول لكم. ولهذا المهم، aujourd'hui j'ai dit que je m'adresse à vous. نتوما اللي كتجيبوا تبانوا علينا حنايا، زعما كتقولوا المغاربه، ما المغاربه. نبين لكم اليوم عيبكم نتوما. تحسب لكم نتوما زينين. شتيو غير البارح ديك الفيديو اللي بينتكم البارح، غا سمعوا روسيا غتولي بلا فيزا. هما كاع ما قراوش داكشي اللي تقال، داكشي اللي مكتوب، comme quoi هذاك les voyages. Ne concerne ما كيهم غير فلاديفوستوك في l'extrême est، l'extrême-orient ديال la Russie. او الفيزا فيها شهر، le séjour فيه غير 8 ايام، ما يمكنش، ما عندكش الحق تفوت 8 ايام، وراك ما غاديش يمكن لك تمشي من الجهة الاخرى ب l'est. ما يمكنش لك تشوف لينينغراد وتشوف موسكو وتشوف كاع دوك les villes est ouest russes. لا، غير هي ما كاين غير دوك les Kirghizes، les Kazakhs، les المهم دوك البارح مجبدين العينين، ceux qui ont le teint basané هما اللي غتلقى تما. اما دوك البلوندات راه ما غتلقاوهمش، ما كاينش بلوندات. واه الجزائريين جهلوا البارح، فرحوا، الله الله على البلوندات، غادي نمشي نديرو ندبر على شي خدمة ونجمع الدراهم وناخذ شي بلوندا. ها لا الدل، ها الدل. بلاندات هو الجزائريات اللي من تخليهم غادي يقلبوا على les blonds. ها انت غتمشي تقلب البلاندات، هما يقلبوا على les blonds. هذا الحساب ملي غادي تولوا كلكم باغيين البلاندات. والجزائر شكون اللي من غتخليوهم؟ ودي ودي اش غنقول لك، حلان الفم جميلنا، نتوما vous êtes forts، تشراق فمكم شرق. المهم les gars، وصافي راه كاين بزاف ما يتقال، ولكن غنخلي شوية عاوتاني النوبة اخرى، ما خصنيش ن vidanger كلشي دقه وحده، فهمتي؟ انا ها باش تعرفوا علاش كندير هاد الفيديوهات، باش على الله وعسى تحلوا عينيكم وتنساو وتعرفوا شكون هو votre ennemi، شكون هو l'ennemi ديالكم، شكون العربي comment dire ennemi بالعربيه. المهم je sais pas باش تعرفوا شكون هو l'ennemi ديالكم. L'ennemi ديالكم راه عمر ما كان المغرب، l'ennemi ديالكم هو دوك الحكام اللي عندكم اللي لهوكم هذه اكثر من 60 سنة، من 50 سنة لهنا، من الاستقلال لهنا هما لاهينكم، عطاوكم واحد العظم بحال شي كلب كيعض فيه، هاكو ها المغرب وتلاهو فيه، ها المغرب ها هو اش دار، ها هو اللي هجم في 63، ها هو اللي ما عرفتش دار عاوتاني شحال من حاجة. المغرب هو سباب الجزائر، هو سبب فقر الجزائر، هو سبب حيت الجزائر ما طلعاتش الفوق، حيت الجزائر ما دارت الصواريخ، ما صوبتش البابر، ما صوبتش الطيارة، هو المغرب سببها. هي هادشي ما خلاو ما قاموا على المغرب. المغرب هو اللي كيستعمر الصحراء، المغرب هو اللي جرى داك الشعب الصحراوي، المغرب هو كلشي. خلاوكم نتوما وليتو حتى من les manuels scolaires ديالهم اللي داروا لكم ولا المغرب عندكم l'ennemi، وليتو كتشوفوا المغرب comme un ennemi، alors que bon المشكل داك النفاق ديالكم، المنافقين، نتوما منافقين تاع يوم تقولوا حنا خوت، حنا مسلمين، حنا لغة وحده، حنا و هادشي ما كاينش، من هاد الهضرة ما كايناش، وداكشي اللي كتقولوا علينا وداكشي اللي انا je m'en fous. كيف نتوما كيف صحفتكم، كيف نتوما كيف les partis ديالكم، كيف نتوما كيف la société civile ديالكم، كيف نتوما كيف النقابات ديالكم، حيت هادوك les sites internet شكون اللي كيديرهم؟ كيديرهم جزائريين. النقابات شكون اللي دايرهم؟ دايرهم جزائريين. Les partis politiques شكون اللي دايرهم؟ دايرهم جزائريين. La société civile شكون هي؟ راه هي الجزائريين. Les associations شكون هما؟ هما الجزائريين. وحنا شكون؟ شحال كاين واحد مليون الجزائري في 40 مليون جزائري اللي كتقول الحق، كتقول هي المغرب خوتنا، والاخرين هذيك 39 مليون حنا غادي على قبل هذاك المليون غادي نقبلوا ديك 39. لا سيدي ما نقبلوش هذاك المليون، حتى المليون تا نخشيهم مع دوك فهمتي، مع ديك 39 اللي بقات بحال قفة وحده. ما كتحملوش المغرب وما كتحملوش المغاربة وما كترضاوش، ما راضيش. علاش المغرب بدون الملايير اللي كان عندكم ودار حسن منكم. Et c'est là، وهاد الكلمة je termine. اسيدي، الله يعاونكم، portez-vous bien.